Siapa? السلام عليكم. شلونكم ماجورين؟ ولا مزين؟ لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ الناظري. بس ذيك السنة جيت وياه؟ استلمنا ها؟ صار داخل قسم. ذيك السنة وياه مو؟ استلم غير موقع. كانوا غير. سنة عند وين معذبكم؟ سنة عند مال صابر السعدي. عذبهم انا ذيك السنة. اي السنة نحاول نجوهم. اثنين واحد من نفرق ومن الخاطر. ولكن بعد الاسبوع نكون بسم الله. كل يعني جيت موفقين. والله ولي. الكاج هذا موجود برا. خلصنا. تروح 100 جهود تروح.
محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
جاها عرب دوام. والسنة ولا هاي عقوب عقوب يا شايف هذا كبعان حرم لا قهوة شايف قهوة
جاها على الدوام. يوصلنا ولا هاي إدارة الإنترنت أحمد الحسن.
بس عرفت انت ما احد سوى مثلك دمليت لي انت ما احد سوى مثلك دمليتني وعذبتني دللتني. حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي، اهلا وسهلا.
وسهلا بزوار سيد الشهداء غريب الغربان. يا مولاي يا حسين، يا مولاي يا حسين، 100 هلا وكل الهلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء أبا عبد الله الحسين. حياكم الله يا من جئتم مشي على الأقدام إلى سيد الشهداء. حياكم الله وأهلا ومرحبا بكم. 100 هلا. أهلا ومرحبا بكم. كل خطوة تخطبونها يا زوار الحسين، كل خطوة تخطونها يا زوار الحسين. حياكم الله، اهلا ومرحبا، اهلا وسهلا. 100 هلا. قواكم الله، قواكم الله يا غاتي. ما ينجرع مري البعد، ما ينجرع مري البعد، رفت حمامات الحزن وعيوني ظلت بس تسد، رفت حمامات الحزن. هلا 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 و100 هلا. وسهلا بزوار سيد الشهداء. حياكم الله وشرفتمونا اينما جئتم. حياكم الله. 100 هلا. كل الهلا وكل جبن يقبل هلا. اهلا وسهلا بالفاطميات. كل الهلا بيك يا الزينبيات. ويا وياكم اخذني خلى رافجني الرعن، خلى رافجني الرعن، ارد اروح ويا السبايا حتى موت حتى موت المحن. وصي عمتنا الحميمه بها لولار الزمن، وصي عمتنا الحميمه. كل الهلا. 100 هلا. اهلا وسهلا. وحضرت انا الجبل، وحضرت انا الجبل. 100 هلا. كل الهلا. قواكم الله. حياكم الله. في قبرنا نكون ونبكي في الشجون لما جرى من الرسول. يا جدنا ايامهم هل انها تعاد، يا جدنا ايامهم هل انها. يا ساكنه يا ساكنه ما هذا الابتعاد، يا ساكنه. والعام
اليوم مستوصفة كلها في الجهة. اليوم شوي زين خلونا نطلع في البيت زين. ما نجيب حجي من نفسه خويا قال مبارنا طيب الخف هو اللي سوى هناك اليوم خلينا هم اليوم
الآن